عناصر علاج من نزلات البرد والسعال في مطبخك، وهي حبوب الكروية. تتميز بخصائص دوائية عالية، حيث تساعد في علاج السعال الجاف وتحسن من أداء الجهاز التنفسي. نبات الريحان يساعد في تخفيف حدة نزلات البرد والسعال. القرفة لها خواص مضادة للالتهابات، ومضادة للأكسدة وللفيروسات والبكتيريا، والوقاية من نزلات البرد. الثوم يساعد في تقوية الجهاز المناعي للجسم، مما يساعد في محاربة نزلات البرد والسعال. الزنجبيل غني بمضادات الفطريات ومضادات الأكسدة والفيروسات، لذلك فهو فعال جدا في علاج نزلات البرد. عسل النحل معروفة جدا فوائده في تخفيف حدة نزلات البرد والسعال. البصل يخفف من احتقان المجرى التنفسي المصاحب لنزلات البرد. الكركم له خواص مطهرة ومضادة للالتهابات، ويحتوي الكركم على مركب الكاريكيومين، وهو عنصر فعال مضاد للبكتيريا والفيروسات، وله تأثير سريع في القضاء على السعال.